بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نشوف معكم واحد دو زيكزيرسيس بخصوص الميكرو ايكونومي الناس ديال الاقتصاد. هاد دو زيكزيرسيس راه تحطوا في ليكزامان ديال كازا، يمكن هاد الايامات هادي دوزو الميكرو ايكونومي. غنشوف هاد لي دو زيكزيرسيس بخصوص لا كومبينيزون اوبتيمال. عطاهم واحد جوج ديال لي زيكزيرسيس بخصوص لا كومبينيزون اوبتيمال، غنحاول ان شاء الله نديتيرمينيهم لا سوليسيون ديالهم. وبخصوص كاينين دي زيكزيرسيس بخصوص تي ام اس غادي نطلق لهم في الفيديوهات الجايه ان شاء الله، حيت باش ندير الدرس على حساب التي ام اس وعاد ندخلوا لي زيكزيرسيس ديالهم. وكنتمنى يعجبكم الشرح ديالي. الا عجبكم الشرح حاولوا تشتركوا معنا في القناه باش يبقى يوصلكم الجديد. غادي نبداو على بركه الله. الوغ في الاول عطاهم لوتيليتي عطاهم اكس و ايغريك وعطاهم هنا ان كوني. شنو قالوا لهم غادي ديتيرمينيو لنا هاد لا كومبيني هاد لا ساتيسفاكسيون توتال رياليزي شحال، وعطاهم خلاصهم دي شوا، ولكن حنا نديرو الكالكول ديالها باش نعاد نوصلوا لديك لي شوا حيت عطاهم ماركيس يعني. الوغ وجا عطاني ار كتساوي لنا اكس، شنو عطاهم اكس بلس ايغريك ايكال 12. هادي اللي عطاهم العلاقه ديال الغوفوني، هادي العلاقه ديال الغوفوني، وعطاهم ليوتيليتي هي هادي، وقالوا لهم ديتيرمينيونا ليوتيليتي. عطاهم دي شوا، قالوا لهم فين هو الشوا اللي غيناسب ديك ليوتيليتي توتال. اول حاجه قلنا فاش كتسمع بحال هاد التمرين هذا، اول حاجه كتجي كتطرق لدوك لي زيتاب اللي عطيتكم راه كاينين في الفيديو الرابع والثالث. الوغ ليطاب الاولى قلنا اول ايطاب كنديرو لا ديتيرميناسيون د ايغريك. حاولوا تتبعوا معايا مزيان هنا باش الناس اللي ما توفقاتش في الدوره العاديه تحاول تستدرك الامور باش ان شاء الله الدوره الاستدراكيه ما يبقاش عندها مشكل في هاد لا كومبينيزون اوبتيمال، حيت راه عطاهم جوج اكزيرسيس وكل اكزيرسيس تقريبا فيه جوج نقط، ما تحاولش الواحد ما يحاولش يضيعهم. الوغ قلنا ديتيرميناسيون ديال ايغريك. كيفاش كنجي نديتيرمينيه؟ كنشوف فين ممكن نجبد ايغريك. هنا ما يمكنش نجبدو، علاش؟ حيت عندي التساوي وعندي لاكونيو، هنا ما يمكنش نجبدها. الوغ من هنا ممكن نجبدها، كنجي كندير اكس بلس ايغريك كتساوي 12. غادي نجبد ايغريك من هنا، ايغريك كتساوي لينا 12 وهاد اكس غيمشي ليها تولي ناقص اكس. انا حسبت الاولى ايغريك كتساوي 12 ناقص اكس، كنكادريها. كندوز ليطاب الثانيه. شنو هي ليطاب الثانيه؟ دوزيام ايطاب هي غومبلاسمون ديال ايغريك. غنكتبها لكم هنا باش اون فوا تقرا هاد التمرين غادي تشوف الحل ديريكت، غيجيكم الحل ساهل. ايغريك دوا غومبلاسي dans la fonction. alors دابا هنايا عندي شوف جبنا y من هنا. alors فين غنغومبلاسي في لا فونكسيون دو لوتيليتي. دو غومبلاسي dans la fonction de l'utilité. هاي utilité صافي. وبالنسبه للاخرين العكس، الا عطاك لوتيليتي معروفه والغوفوني ما معروفش، فاش نكون كنحل غادي نجبد هذيك y غنعوضها في الغوفوني. انت غادي كتجبدها من البلاصه اللي معلومه كتعوضها في البلاصه اللي غير معلومه. الوغ غادي نجي نغومبلاسي هذا في بلاصه دون لا فونكسيون دو لوتيليتي. عندي لا فونكسيون دو لوتيليتي هي اكس فوا ايغريك. شنو هي اللي خرجت هنا فوا 12 ناقص اكس كتساوي لينا. الوغ اكس في 12 سي 12 لاكس، اكس في اكس سي اكس اس 2 ناقص اكس اس 2. الوغ كنكادري هادي حتى هي، كادري هادي. دابا هادي هي لوتيليتي، هكا ولات لينا لوتيليتي اش كتساوي. الوغ من موراها كنجي كندير تخوازيام ايطاب. دابا شفنا الاولى والثانيه. الوغ غنسد هنايا واحد الاخر، ندير تخوازيام ايطاب. شنو هي كنكالكولي لوبتيموم. الوغ هي لوبتيموم، ديتيرميناسيون دوبتيموم الوغ كيفاش غندير ديتيرميني لوبتيموم؟ قلنا علما ان الوغ انا كنقلب على لوتيليتي، عندي لوتيليتي بريم كيخصها تساوي لي صفر. الوغ كون كان عندي لو غوفوني بريم كيساوي صفر. دابا هنا عندي لوتيليتي هي لي انكوني، يعني لوتيليتي بريم كتساوي صفر. كون نفرض عطاوني لو غوفوني هو لي انكوني، نقولو هنايا لو غوفوني بريم كيساوي صفر. الوغ في هاد الحاله غنكتب لوتيليتي بريم كتساوي صفر. هاي لوتيليتي هي هادي. الوغ 12 اكس ناقص اكس اس 2 بريم كيخصها تساوي لي صفر. الوغ غندير هادي بريم مشتقه ديال ا اكس قلنا هو
المشتقه ديال اكس يعني هي 12. ها الاولى. دابا هاد الاشتقاق كنفرقوا على هادي وكنفرقوا على هادي. ناقص المشتقه ديال اكس اس 2 هي ناقص 2 اكس. هاد قلنا اكس اس ان، هاد ان كيهبط لتحت وهذاك الاس كنقص منه واحد. دابا لا عطات هاد 2 هنا، 2 ناقص واحد اللي هي واحد، الوغ 2 اكس. اكس اس واحد هي اكس، الوغ هنا غتولي لي هي 2 اكس كتساوي صفر. الوغ اون فوا كنحسبها بحال هكا كيخصني ديتيرميني اكس منها. الوغ اكس منها اش غتولي لي 12 كتساوي لي هاد ناقص 2 اكس غتمشي ليها تولي لي 2 اكس ياك. هاد الاولى مزيانه. الوغ اكس كتساوي لي 12 مقسومه على 2، 12 مقسومه على 2 اللي هي 6. 12 مقسومه على 2 نكملها هنا، 12 مقسومه على 2 كتساوي 6. انا خرجت دابا اكس، اكس كيساوي 6 ياك. اش غندير موراها؟ هاد اكس كيساوي 6 غنمشي نعوضو في الايكغيك ديالو. فين هي ايكغيك؟ ها هي ايكغيك اللي كادريت هنايا. عقل كنمشي للاولى، الايطاب الاولى كنمشي نعوض في الايطاب الاولى. الوغ هنا غادي تولي لي ايكغيك كتساوي 12 ناقص اكس اللي هي 6. 12 ناقص 6 اللي هي 6. اذا ايكغيك كيساوي 6 و اكس كيساوي 6. دابا انا حسبت لو باني ديالي هو اكس ايكغيك. ها اكس البيان اكس 6 والبيان ايكغيك 6. لا بغيت قال لي شنو هو؟ قال لي ديتيرميني لوتيليتي. الوغ لوتيليتي كتساوي اكس فوا ايكغيك ياك. اذا هي 6 في اكس اللي هي كندير هي 6 فوا 6. 6 فوا 6 سي 36. هادي هي لوتيليتي ديالي. الوغ غتلقى في لي شوا اللي عاطيني 36. كندوز عاوتاني دابا هنا كنوقف واحد ديتيرميناسيون دوبتيمون. الا قالوا لي هاد لوبتيمون سوا مينيموم او لا ماكسيموم غنزيد نحسب المشتقه الثانيه. الوغ في هاد الحاله ما طلبوليش غادي نوقف فيه حداها. الوغ قلنا له شو قلنا في الكيو سي ام اللي عاطيكم غتختاروا 36. ندوز عاوتاني ليكزيرسيس الثاني. ليكزيرسيس الثاني شنو عطينا فيه؟ ليكزيرسيس الثاني عطينا لوتيليتي هي اكس ايكغيك. لوتيليتي طوالي ديما هي هادي، لوتيليتي كتساوي لنا اكس فوا ايكغيك ياك. وعطيني لو ريفوني هو 12، عطاني لو ريفوني ار كتساوي 12، وعطاني لو بري دو اكس. يمكن نشوف لو بري دو اكس واحد اي لو بري دو ايكغيك يساوي 2. شنو قالوا لي في هاد الحاله هادي؟ قالوا لي كالكولي لا كومبينيزون اوبتيمال كي ماكسيميز لا فونكسيون. كالكولي لا كومبينيزون اوبتيمال. شنو هي لا كومبينيزون اوبتيمال؟ هي شحال ديال اكس وشحال ديال ايكغيك باش ماكسيميزي لوتيليتي. الوغ هو عطاك هنايا ماكسيميزي لوتيليتي، يعني هنا راه عطاك ديك اف سكوند محسوبه باش عرفتي انت ماكسيميزي لوتيليتي يعني ماكسيموم. يعني غادي تكون ملي تحسب لوتيليتي ملي تحسب المشتقه الثانيه خصها تخرج لك سالبه باش كتعطيك الماكسيميزاسيون فوق. انت ملي كدير ديك اللعيبه اللي قلت لك الا شفتو الفيديو اللي قبل كاينه هذيك ديال مقعره كتخرج لك واحد النقيطه الفوق. اين فوق خرجت لك هذاك هو الماكسيميزاسيون. اذا غادي تخرج ليا المشتقه الثانيه سالبه. انا ما وصلوش لديك الحاله حيت حنا قال لنا اكس و ايكغيك. الوغ في هذه الحاله اش كنجي ندير؟ تتبع معايا. اون سي كو اول حاجه قلنا سي لا ديتيرميناسيون دو ايكغيك. اولا ديتيرميناسيون دو ايكغيك ديما خصك تحفظ دوك المراحل. ديتيرميناسيون ايكغيك. كيفاش غنديتيرمينيو ايكغيك؟ اون سي كو انا كنعرف بلي لوتيليتي اكس هنا انكوني، يعني ميمكنش نبدا من هنا. غنمشي للبلاصه ديال الغوفوني. ار كتساوي اكس فوا لو بري دو اكس بلس ايكغيك فوا لو بري دو ايكغيك. متفقين حتى لهنا؟ كنمشي لار عطاوني شحال هي 12 كتساوي لنا اكس لو بري دو اكس اللي هو واحد، يعني اكس واحد هي اكس بلس ايكغيك فوا بري دو ايكغيك هي 2 ايكغيك بلس 2 ايكغيك. ها الاولى مزيان. الوغ من هنا غادي نجبد ايكغيك. الوغ 12 ناقص هاد اكس غيمشي لهنا غتولي ناقص 12 ناقص اكس كتساوي لنا 2 ايكغيك. متفقين؟ الوغ ايكغيك كتساوي لنا 12 ناقص اكس على 2.
اللي هي 12 على 2 اللي هي 6 ناقص إكس على 2. متفقين؟ تاني مزيان. هادي كنكادغيها أنا خرجت إيكغيك. ألوغ دوزيام إيطاب doit remplacer y dans la fonction de l'utilité. هنا غادي عطاوني لا فونكسيون دو لوتيليتي. نورمالمون الا عطاوني الاخرين، الا عطاوني ار انكوني غنجبد y من لوتيليتي وغنعوضو في لو ريفوني. الوغ في هاد الحاله عطاوني لوتيليتي هي لي انكوني، الوغ جبدنا y من لو ريفوني وغنعوضوه في لوتيليتي. الوغ غنمشي نعوضو في لوتيليتي. لوتيليتي عندي قالوا لي هي لوتيليتي كتساوي لي x فوا y. الوغ y هو هذا x فوا غندير الحل قوس فوا 6 ناقص x على 2. الوغ كتساوي غنسد هنا واحد اخر كتساوي لوتيليتي كتساوي عندك x فوا 6 غنشرح هي 6 x فوا x على 2 اللي هي x أس 2 على 2 يعني ناقص x أس 2 على 2 ناقص x أس 2 على 2. متفقين حتى لهنا مزيان. الوغ مور هادي اش كنجي ندير؟ كنحسب لوبتيموم. ها هي ليطاب الثالثه، هادي ليطاب الثانيه هي رومبلاسمون، الثالثه لوبتيموم ديتيرميناسيون دوبتيموم. ديتيرميناسيون ديال لوبتيموم يعني غندير يو بريم خصها تساوي لي صفر. ديما عقل على هادي، ملي كنجي ندير ديتيرميناسيون لوبتيموم يو بريم كتساوي صفر. الا تبعتو الفيديوهات اللي مضاو غادي تجيكم ساهله هادي، حيت شرحتها مزيان في الفيديوهات الاخرين، يجيكم ساهلين الطريقه. غادي تبقى تبدل لوتيليتي. عطاك هنايا اكس أس 2 فوا y أس 2 باينه، عطاك اي حاجه عطاها تسمى في لوتيليتي تبقى تخدم نفس لي زيتاب. الوغ قلنا لوتيليتي بريم كتساوي صفر، غنجي ندير هادي بريم يعني 6 اكس ناقص اكس أس 2 على 2 بريم كي خصها تساوي لي صفر. الوغ لا بغيت ندير هادي بريم هي 6 اكس بريم ناقص اكس أس 2 على 2 بريم كتساوي. الوغ المشتقه ديال اكس هي يعني هي 6 الاولى تعطيني 6 ناقص المشتقه ديال الكسر على بي. المشتقه ديال على بي كتساوي لينا هي بريم ياك فوا بي سون بريم ناقص سون بريم فوا بي بريم على بي أس 2. هادي خصك تحفظ هاد العلاقه اللي ديما غيبقى يعطيك نوع الكسر. الوغ غنجي ندير ناقص عندك بحال واحد القوس قلنا هادي بريم اكس أس 2 بريم اكس أس 2 بريم فوا جوج سون بريم موان هادي سون بريم موان اكس أس 2 سون بريم فوا جوج بريم مقسومه على جوج اللي هي 4. جوج غنكتب جوج باش تفهم. الوغ غنخلي هادي العلاقه غادي نكملو. الوغ كتساوي لينا 6 ناقص غنحسب دابا هذاك اونتر بارونطيز اكس أس 2 بريم هي جوج اكس، عندك قلنا اكس أس ان هي كيهبط هذاك الاخر كنحيد من الاخر جوج اكس مضروبه في جوج ياك الاولى ناقص اكس أس 2 مضروبه في جوج بريم هو صفر، اكس أس 2 في صفر هي صفر. الوغ هاد الناقص ما تبقاليش حيت ما عندي حتى شي عامل موراها راه توقف وتقسم لتحت عاوتاني على من على 4 جوج اللي هي 4 اللي غادي تساوي ليا قلنا 6 ناقص جوج اكس فوا جوج اللي هي جوج في 4 اكس على 4 اللي غادي تساوي لينا 6 ناقص 4 على 4 اللي هي 1 6 ناقص اكس. 6 ناقص اكس كتساوي صفر. علاش؟ حيت قلنا لوتيليتي بريم كتساوي صفر. غنحيد هاد التساوي من هنا باش متبقاش عندي الخشيه بينهم. 6 اكس كتساوي صفر. الوغ الا بغيت نجبد اكس بوحديتو هنا اكس كتساوي لي هاد 6 غيمشي لهي غتولي 6. علاش؟ حيت هاد تعتبر ناقص اكس هو اللي مشى ليه، ناقص اكس مشى ليها تولي اكس. هادي اكس كتساوي 6. الوغ انا ديتيرمينيت اكس كتساوي 6 غادي خصني نجبد ايكغيك. اش كندير؟ كنمشي للبلاصه فين كاينه ايكغيك، فين حسبنا ايكغيك هي ايكغيك كتساوي هادي. الوغ كنجي نعوض فيها. الوغ ايكغيك كتساوي ليا 6 ناقص اكس اللي هي 6 على جوج اللي غادي تساوي لينا 6 ناقص 6 مقسوم على جوج اللي هي 3. 6 ناقص 3 هي 3. اذا ايكغيك كيساوي 3.
الوغ الا مشيتي للكيو سي ام اللي عطاكم غتلقى عاطينك اكس كتساوي 6 و y كتساوي 3. الوغ اكس هذا هو الزوج، هذا هو الباني ديال اكس كتساوي 6 و y كتساوي 3. هذا هو الباني اللي عاطيني في الكيو سي ام اللي عطاني. علاش؟ حيت قالوا لي هما شنو؟ قالك ديتيرميني اكس و y بوغ ماكسيميزي لوتيليتي. الوغ باش لا نفرض مع صافي سالينا بحال هكا وجا قالوا لي عطيني واحد السؤال موراها شحال كتساوي لوتيليتي، اش غادي ندير؟ اكس و y. الوغ عندي اكس اللي هي 6 وعندي y اللي هي 3. 6 في 3 18، صافي كنعطيه 18 هنا. انت ماكسيميزيتي لوتيليتي انطلاقا من ديك لوتيليتي اللي عطانيهم صافي. وهنا كنكونو قد انتهينا من التمرين اللي عطاوني في جوج ديال التمارين. كنتمنى يعجبكم الشرح والله يوفقكم والله يجيبكم التيسير ان شاء الله بحول الله. ومازال ان شاء الله الفيديو المقبل غندير فيه تي ام اس، غندير الكور ديال تي ام اس، و اون فوا غندير تي ام اس غندوز موراها لي زيكزيرسيس ديال تي ام اس، وندوز عاوتاني لاغرانج، لا ميثود لاغرانج ولا ميثود كونترانت بيجيتال ان شاء الله بحول الله. وكنتمنى يعجبكم الشرح والله يوفقكم.